التاتو كمان بيتحط في طب سيبك من اللي هو اتحط. طب ايه ده؟ ايه ده يعني؟ هو ده المفروض ان ده راجل، بس يعني انا مش، انا في الاول كنت متخيل يعني بيعمل هنا كده، انما بعد كده اكتشفت ان في حاجة تانية خالص. ال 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 مش عارف اقول ايه بصراحة. كلموا انتوا بقى. ما فيش مساواة خالص، والله ما في مساواة. يعني المفروض ده يروح ياخد من الراجل ده ويديله البتاع اللي هو لابسه ده، يعني الدنيا تظبط شوية. انما كده لا. ما هي يا كده يا كده، لا يا جماعة انا عايزين حاجة في النص. روح اقلع يد البتاع دوت واديه